قرأت حكمة تقول إن لم تكن كلبا أكل. اوه، دعمتنا ابو السايب. هنا أنا قبل ما اكمل الحكمة قررت اعبر الشارع، تحولت كلب مثل ما تشوفون، وهنا الدنيا لطشتني، سيارة تضربني وسيارة توديني، احاول بس اعبر الشارع، هذا ضربني يا معودين، خلوني بس اوصل للطريق الثاني. هنا أنا صاحبي عافني، وهنا أنا تهت، كل شيء ما اعرف، جوعان وعطشان واريد اعبر الشارع، هاي السيارة ضربتني، شلون يا معودين؟ وهنا أنا اتعدلت مثل ما تشوفون، واخيرا قللت، يعني ما اعرف، المهم عبرت الشارع الاول، قررت اوصل لل side الثاني حتى هناك اوصل يم صاحبي. هنا أنا انهزمت من البيت لان صاحبي كان ما ينطيني اكل، والدنيا افترت وياي عكس، حياة الكلاب كلش صعبة. وصلت لل side الثاني، بقالي شيء قليل، يا شيء قليل، هذا فلشنا بالسيارة. هنا أنا بقت لي ضربة واحدة وموتا، بعد هاي شوية تشقني يا معود، قوم عدل بدل. المهم ما هنا ما حد يحترم الحيوان، لا عبالكم امريكا يحترمون الحيوانات. هنا واحد كلب ما حد يحترمه، قضاها طاب ما طاب، ضربه ما ضربه، بقى لي شيء قليل واعبر، واخيرا قدرت اوصل يوم هذا وصاحبي. قررت انه هذا المجدي يربيني احسن من صاحبي ما يعطيني فلوس، حباب ربيني. قال لي.